شلون الشلة؟ عساها بخير. بس قبل كل شيء، يقول لك الصلاة ما بيها مستقبل، شنو السبب؟ شوكت اخر مرة صليتي بيها؟ انا ما اصلي. ما تصلين؟ زين، شوكت تصلين اذا ما تصلي؟ ما اصلي. متفكرين انه تصلين ولا لا؟ الله كريم للمستقبل، بس حاليا ما اصلي. الله كريم للمستقبل، بس حاليا ما اصلي. شنو السالفة؟ ها؟ وتتكلم بسخرية فوقها. بالله اذا مت اليوم، الله يسمع مني، تقي. اذا مت اليوم شو تقولين لرب العالمين؟ بالمستقبل اصلي. الله يطيح حظ العقول التبن. افتح الراس، شيل العقل، حط نعار 41. بسلك طوله 5 سم. كملي كملي بالله، اسف على المقاطعة. شنو يعني، هو التعب الصلاة لو شنو؟ انا اعرف. تعب، بس الصلاة شيء واحد، أنا شيء واحد، ما لها مستقبل. الصلاة ما بيها مستقبل؟ اي صح، الصلاة شي واحد وانت شي واحد، مضبوط، اتفق، لان لبسك وخفة شخصيتك مو مع الصلاة. واشوفك قلبك قبل شوي تقولين اصلي بالمستقبل، هسه تقولين الصلاة ما بيها مستقبل. ادري الصلاة تجارة، مشروع، حتى ما بيها مستقبل. شنو السالفة؟ انت خاف ببالك من تصلين راح تجيبين فلوس، مو اخي الوكحة. الصلاة مو مادة، الصلاة عبادة، فاصل. شوكت اخر مرة صليت بيها؟ بصراحة، هاي كاميرتك هنا. الصلاة ما فيها مستقبل. يعني الصلاة ما بيها مستقبل؟ ما فيها مستقبل. زين ليش؟ هيك ما فيها مستقبل. ويقول لك شنو هذا؟ ايه حبيبي، اشو عينك صلفة، تضحك على النكات الدينية. شنو السبب؟ الرجال سألك شو وقت آخر مرة صليت، قل له ما أصلي وهاي، لا تقول الصلاة ما بيها مستقبل وتضحك ومن السوالف على أساس شخصية وتلفت نظر. والخالة اقرأ شخصيتك بالإنجليزي والعربي. والخالي لحظة، يمكن أنت متأثر بالثقافة الكورية، ها؟ تاكل اندومي وبيسلك. الله يطيح حظك حبيبي، ما أصلي. منافقين يجاهرون بالمعصية. شوكت اخر مرة صليت؟ ما مصلي ابد. ما مصلي؟ ابد. زين ليش؟ مو صلي. حبيبي، الله بالخير عليكم، أسأل الله أن يهديكم. شوف، أنا ما شاء الله أدعي للناس وقلبي كبير، أتقبل جميع مشاكلكم وهمومكم وحتى فلوسكم. لقيت واحد بالتيك توك، شوفوا اسمه شنو، السم محمد عمر 16، سكن البصرة، هابط وشكرا. بما أني عالم بلغات العالم، خلوني أترجم لكم كلام هالحمار هذا. معنى كلام السم يعني الاسم، محمد عمر 16 يعني العمر 16 سنة، سكن بصرة يعني من البصرة، هابط شكرا يعني أقدم محتوى هابط وشكرا. اخ، اللي درسك عربي خليه يروح وينام، تمام؟ متفقين؟ واني متاكد انت من الثقافة الخوريه، اقصد الثقافة الكوريه، ارمي وبتس وجنجقوك. بعدين انا احب بعض الارميين، تمام؟ الارميين العاقلين. اكو ارميين مجانين، اذا تسب جنجقوك ينجنون، يريدون يقتلوك باي طريقه. لذلك شوف وش ناشره. هل وصلتم إلى حياة آمنة مطمئنة وفيها أنفة وكبرياء؟ حبيبي، هم عقلك زبالة وهم دراستك زبالة وفكرك زبالة وذوقك زباله. هاي شكلها يلعب النفس. شنو اللي خلاك تحبها؟ شوفوا من عيونها، لبس، حركاتها مع الناس زباله. اسال الله العفو والعافية والاشتراك في قناتي.